اللهم يا رحيم يا رحمن، يا حنان يا منان، يا ذا المن والشان، يا ذا الجود هذا النبي الأمي الذي نشأ في الصحراء يقول قولا توجيهيا لنا لا في حياته ولا بعد 100 عام من حياته ولا بعد 500 عام من حياته ولا بعد 1000 عام من حياته ولا بعد 1400 عام. كشف العلم حقيقة هذا التوجيه. نهانا أن نقطع رأس الدابة إذا أردنا أن نذبحها. لا تقطعوا رأس الدابة، اقطعوا أوداجها. الأوداج العروق. فما حكمة هذا التوجيه النبوي؟ الحقيقة الدقيقة أن القلب ينبض في الثانية الواحد مثلا 80 نبضة. هذا الأمر يتلقاه القلب من ذاته في مركز كهربائي أول ومركز كهربائي ثاني ومركز ثالث. لو تعطل الأول عمل الثاني، لو تعطل الثاني عمل الثالث. لكن هذا الأمر الذاتي من كهرباء القلب يأمر القلب أن ينبض 80 نبضة في الدقيقة فقط. لكن الإنسان في حالات استثنائية يهرب من عدو، يصعد درج عالي، يبذل جهد كبير، لا تكفي 80 نبضة كي تؤدي وظيفة العضلات، فلا بد من نبض استثنائي. هذا النبض الاستثنائي لا يأتيه الأمر به من القلب. القلب أقصى عدد النبضات 80 نبضة. الذي يحصل إنسان يمشي في بستان رأى أفعى، وهذه الصورة طبعت على الشبكية، والشبكية لا تقرأ الصورة، نقلت إلى الدماغ إلى مركز الرؤية. في الدماغ بحسب الملفات التي حصل عليها من دراسته، من معلوماته، من لقاءاته، من قصص سمعها من جدته عن الثعبان والأفعى، في عنده مفهوم الثعبان في الدماغ. فهذه الصورة التي حولت من شبكية العين إلى الدماغ، الدماغ يقرأها، فإذا قرأها بلغ الغدة النخامية، وهي أخطر غدة في الإنسان، وهي ملكة الغدد. هذه الغدة النخامية جاءتها رسالة تقول إن هناك شيئا خطيرا قد تكون لسعته قاتلة. ماذا تفعل هذه الغدة النخامية؟ ترسل رسالة هرمونية لا كهربائية إلى الكظر. الكظر غدة فوق الكلية، لكل كلية كظر. هذا الكظر كأنه وزير داخلية في الإنسان. أول أمر يرسله يرفع نبض القلب، فالخائف قد يصل نبضه إلى 180 نبضة أو إلى 160. إنه الخائف ينبغي أن يتحرك، والحركة الاستثنائية تحتاج إلى دم جديد، فيرفع النبض. فالخائف نبضه أكثر من 80، قد تصل إلى 160 180. الآن وهناك علاقة بين النبض وبين الرئتين. كذلك الخائف يزداد وجيب رئتيه. الخائف يلهث. أول أمر رفعنا النبض، ثاني أمر رفعنا وجيب الرئتين. الأمر الثالث الخائف يحتاج إلى غذاء استثنائي، إلى سكر. هذا الكظر يأمر الكبد بإفراز طاقة استثنائية من السكر. أما هذه الأوعية الدموية التي تعطي شكل الإنسان لونا ورديا انتهت وظيفتها الآن. يأتي أمر رابع إلى هذه الأوعية تضيق لمعتها، فالخائف يصفر لونه. أولا يزداد وجيب قلبه، يزداد نبض قلبه، يزداد وجيب رئتيه، تضيق أوعيته فيصفر لونه. ثم يأتي أمر آخر إلى الكبد بإطلاق سكر إضافي وإطلاق هرمون التجلط. 5 أوامر تتجه من الكظر إلى الجهات المعنية في الأمر. لذلك هذا الأمر يتم في ثواني معدودة. هذا الأمر يؤكد أن لهذا الإنسان خالقا عظيما، وأن هذا الإنسان هو المخلوق الأول عند الله، وخلقه في أحسن تقويم، وخلقه أحسن تقويم ليؤدي الأمانة التي حملها في عالم الأزل.
فلذلك هذه الأوامر المتعددة لا بد لها من تنسيق، هذا التنسيق يتم في الكظر. نعم. في شيء آخر، أذكر أن أخا كريما في دولة عربية هو موظف في وزارة معينة، فأرسل إلى بلاد الصين ليشتري لحما، فلما طلب من الجهة التي يشتري منها طريقة ذبح هذه الدواب بالطريقة التي وجه بها النبي رفعوا السعر، قالوا إذا هناك دم كثير يذهب من الدابة، إذا نحن حينما نذبح الدابة على الطريقة النبوية الإسلامية ترى لون اللحم أزهر اللون شهيا، وأنا رأيت لحما في أوروبا رأيته بعيني أزرق اللون، فإذا ذبح على الطريقة التي لا تأتمر بهذه السنة يكون اللحم أزرق اللون وأقسى من اللحم الوردي. وحينما تذبح الدابة وفق توجيهات النبي عليه الصلاة والسلام، النتيجة الدقيقة والأولى أن جميع الدم في جسم الدابة يخرج بهذه الطريقة. إذا ترى اللحوم التي ذبحت وفق الطريقة الإسلامية لحوم زهراء اللون يشتهيها كل إنسان، أما إذا بقي الدم الأزرق في الدابة كان اللحم قاسيا، وفي الدم تجتمع فيه كل أمراض الإنسان. فلذلك هذا من إعجاز التوجيه النبوي الذي جاء به النبي عليه الصلاة والسلام. ونحن حينما نقول إن كل أمر أمر به النبي وكل نهي نهى عنه النبي، العلاقة بينه وبين النتائج علاقة علمية لا علاقة وضعية، يعني السبب يؤدي لهذه النتيجة. هذا هو منهج الله عز وجل، ومنهج الله عز وجل يتسع لحياتنا في الدنيا ولحياتنا في الآخرة. فلذلك لا بد من معرفة منهج رسول الله، وهذا النبي الأمي أميته وسام شرف له، لأن هذه الأمية جعلته يستقي من الوحي فقط، وما كنت تدري من قبله من كتاب ولا تخطه بيمينك إذا لارتاب المبطلون. أيها الإخوة الكرام، هذه التوجيهات النبوية تتوافق مع أحدث البحوث العلمية، وهذا من إعجاز الدين العظيم ومن صدق نبوة رسول الله الكريم. فالذي يفهم سنة النبي على أنها تفسير دقيق لكتاب الله، على أنها توجيه للكليات إلى جزئيات، يكون قد أحاط الدين من كل جوانبه، وبهذا تغدو حياته كما ينبغي ويتمنى. لذلك قال تعالى: ما يفعل الله بعذابكم إن شكرتم وآمنتم وكان الله شاكرا عليما، والحمد لله رب العالمين. اللهم يا رحيم يا رحمن، يا حنان يا منان، يا ذا المن والشان، يا ذا الجود والإحسان.